ابونا ينفع يبقى دكتور نفسي؟ لا، الإجابة لأ، أبونا مش دكتور نفسي، دي حاجة ودي حاجة تمامًا يعني، زي ما تقول في واحد عنده مشكلة معيّنة معتقد إن أبونا بيفهم في كل حاجة، فطبعًا أبونا مش طبيب نفسي، أبونا في الآخر هو أبونا، هو كاهن، سر الاعتراف ليه محدداته يعني، مش أي حاجة أنا أبقى متوقعها من أبونا هيقولها لي، أبونا في الآخر هو بيسمع توبتي، بيقدم لي إرشاد روحي، بس بما إنه أب عشان برضه في حتّة تبقى الناس تفهمها كويس يعني، أو الشباب يفهموها كويس، فبواقع الأمر ممكن واحد لمّا يدخل الاعتراف يطلع مرتاح، الارتياح ده فيه حاجتين، حتّة روحية تمامًا، تعزية روحية في عمل الروح القدس، في جزء ربنا بيحطّه في قلب الإنسان طبعًا، السماء تفرح بخاطئ واحد يتوب، وكلّنا بنفرح والإنسان بيحس يشيل تُقل الخطيئة ده إمم. جزء من الفرح. في جزء بيحصل نفسي إن هو فضفض، طب ما دي بقى تدخّلنا بقى إن هو بقى الاعتراف عبارة عن فضفضة؟ لأ، لكن لو قُلنا الاعتراف فيه مثلًا 10 وحدات، هتلاقي واحدة منهم إن الراجل فضفض فضفض، شوية. لا حد يسمعه. هل ده معناه إن هو راح عشان يفضفض؟ إمم. لأ. هل ده معناه إن ده بديل على الطب النفسي؟ لأ. لأ. هل ده معناه إن مسموح أفضفض؟ طبعًا مسموح أفضفض، بس مش هافضفض علشان أفضفض وبس، في حاجات ممكن أفضفض يروح أبونا ممكن يوجّه، يعني ياخد ويسمع بحكم إن هو مش عشان هو طبيب نفسي أو عشان هو دايمًا يبقى المرشد، بحكم إنه أبوه.